اهم حاجه ما تحكمش على الشخصيات بسرعه. اتفرج كده وقول لي رايك، بس ما تحكمش على الشخصيات بسرعه. تمام؟ وصلت فين؟ بس ايه رايك في ذوقي؟ عجبك ها؟ مش عايز احرق عليك، بس الحماس هيبتدي كمان شويه. اتقل اتقل تاخد حاجه نظيفه. اهم حاجه ما تحكمش على الشخصيات بسرعه. اتفرج كده وقول لي رايك، بس ما تحكمش على الشخصيات بسرعه. تمام؟ وصلت فين؟ بس ايه رايك في ذوقي؟ عجبك ها؟ مش عايز احرق عليك، بس الحماس هيبتدي كمان شويه. اتقل اتقل تاخد حاجه نظيفه.